فيها القصة اللي عندي للشيخ ساجر الرفدي، عقيد ومعروف ساجر الرفدي، جاله ولد وينصونها الناس ويعطيهم من المال لأنه رجل كريم، وجاه رجل ضعيف يشكي له الفقر، قال وش وراك؟ قال ما وراي غير أمي وأنا قعدي. والقعدي عند البدو القعدي اللي ما عنده حلال يقعد بالديرة. وقال خذ لك 3 بعارين زوامل وجيب أمك عليهن، ولمنك جيت من كل خير قريب إن شاء الله. جاب أمه ونزلها وصار ولد هب ريح وحرس ومضايفي عنده، لكن به شوي قرادة وحجله. له يوم خلص الطعام عنهم وربعهم حادرين يم العراق يتسيلون للديرة وهم برمضان وضايقن خلق ساجر. وقال يا خليف يا خليف روح معي خذ السلوقي وانا باخذ الطير، نبي نتقنص بهالرضان غد يلا يرزقنا بحباره والارنب. واخذوهن وتقنصوا، وانفجيها كالارنب، ويوم انفجت ويقوم ويلحقها بالسلوقي. ردها عليهم يا مال خليف متولمن لها بالقناه، يباها بالارنب وهي تجي بالسلوقي يا مال ذابحته. قال ساجر لا بالله ما صدنا ولا عينا خير. يلا يا خليف رجعنا لنا الله عن هالمقناص يا خليف. برجعتهم وانفجي الارنب الثانية وهو يهد الطير عليها، وقال له يا خليف لا تقرب، خابر خليف به قراده وهو يتولم لها خليف يبيها بالارنب وجت بالطير يا مار ذابحه. ويوم رجعوا للبيت ما بقى شيء عن الفطور. صوت البنت قال عطيني القهوة، قالت القهوة ما تكفي ما في غير اللي يملى الفنجال. قال لو اقصر المي عليها والتتن وش وقعه عندك؟ قالت فيها اللي يترس السبيل، وهم برمضان وصايمين. سوى القهوة وترس السبيل وخلاه بشنق الدلة. أثر خليف راح لمه وقال يا يمه أنا فشلت مع الشيخ ساجر، وعلمها باللي صار. قالت رح واستسمح منه. وجاء خليف يركض يبي يستسمح منه، ويوم انه فات الربعة يبي يستسمح من الشيخ ساجر ووطى السبيل اللي كاسره، وقال يا خليف يا خليف السبيل، وارجع ورا يا ناثر الدلة. وهو ينغث ساجر ويحط راسه وينام. ويوم جاء الفطور يا مارا السفر جو جايبين معاهم القهوة والتتن ومن كل شيء، وهو يزين القهوة ويعمر السبيل ويزين خاطره عاد. وقال بالله صوتولي لخليف. يوم جاء خليف قام يتمثل بهالابيات ويوصف ما حصل عليه. البارحة بالليل ما تريد حالي، مضيت انا ليلي حزين ومحتار، مصيبة ما شفتها بالليالي، يا تقل يوقد بالضماير لها بنار، من صرت انا ما شفتها ولا جرالي، 4 مصايب لو عني من الجار، الاول حطاب يعادل عيالي، اشكر عديم الابرق الريش نثار، والثاني خطاف ما له مثالي، شره على تيس الجميلة اليغار، والثالثة عملت بصغر دلالي، قصرتها وفاحت على البن وبهار، والرابعة بالعظم بتتنى الشمالي، وفلست منهن حين حزات الافطار، ويا ليت جتني قوم واخذت حلالي، واصبر على عسر الليالي والاعسار، ومن صرت انا مهزابة للرجالي، كم واحد هدمت بيته على النار، العمر يفنى واخره للزوالي، والحظ يلقى عند حصات الاوبار، ولا شفت يوم خليف قليل والي، من خلقة البدوان ما مثلها صار. سلامتكم.